لو في باب مكتوب عليه ممنوع دخول الحميرة تخش فيه؟ ممنوع دخول الحميرة؟ مش هتخش فيه؟ لا مش هم. ليه؟ يعني مش الحاجات دي ادخل. بقول لك مكتوب عليه ممنوع دخول الحمير. الحمير؟ لا مش هخش فيه طبعا. تخش فيه؟ لا مش هخش فيه. ليه؟ من ضمن ممنوع دخول الحمير. ايوه طبعا مش هتخش فيه. لو في باب مكتوب عليه ممنوع دخول الحمير هتخش فيه؟ ممنوع دخول الحمير؟ هدخل. تخش فيه؟ ايوه. يا لا ايه؟ لو في باب مكتوب عليه ممنوع دخول الاسكية هتخش فيه؟ الاسكية؟ هتخش؟ ايوه. لو مكتوب عليه ممنوع دخول الاغبياء هتخش؟ لا. ليه؟ استنى.